في تعب صح، في علم، في ناس تعبت عشاننا، صح ولا لا؟ بعدين يجي اللي يظن انه العلم كذا، فضلا عن ايش يسوي. العلم هو مراتب، عارف، ومراحل. في ناس يجوا المرحله الاولى ويسووا قفز الى المرحله الخامسه. المرحله الخامسه هذا اللي يوصل الانسان فيها انه يقدر يعرف احوال الناس واخطائهم. تعرف احنا عندنا في ناس يبدأوا من الشبر الاول، فلان مبتدع، فلان ضال، فلان مخطئ، فلان مدري ايش مسوي، فلان مدري اصلا الامام هذا حتى لو كل الناس قالوا عنه كويس اصلا هو ما. ونحن لا نجامل في دين الله، انتم اصلا عندكم مجاملات. وهكذا هؤلاء اي احد تراه بهذه المثابه وهو مبتدئ اعرف انه لا يعرف العلم، لا يعرف العلم. هذا ليس منطق العلم ولا منطق العلماء ولا هذا طريقه. هذه البدايات ابدا ليست هذه. هذا اخذ 30 عاما يؤلف في كتاب تمهيد.